السلام عليكم ورحمة الله. إخواني أخواتي، مرحبا بكم من جديد. في هذا الفيديو سنتعرف على بعض أنواع الطيور وخصائصها. إذا أعجبك الفيديو فلا تبخل علينا بزر لايك والاشتراك في القناة وعمل خاصية الجرس إذا أردت التوصل بكل ما هو جديد. طائر الحسون هو طائر جميل وصغير الحجم، ويختلف لونه باختلاف الفصول والمواسم، وحيث غالبا يكون لونه أصفر ساطع بالنسبة للذكور مع جبهة سوداء وأجنحة سوداء لامعة وبقع بيضاء اللون أسفل الذيل وفوقه، وبينما إناث طائر الحسون لونها أصفر باهت وجبهتها مع جسمها من الأعلى يتخللها اللون الأخضر الزيتوني. أما في فصل الشتاء يكون لون طائر الحسون بني مع أجنحة سوداء شاحبة اللون. ويتصف طائر الحسون بأنه نشيط للغاية، حيث إنه يطير باستمرار مع بعض الحركات البهلوانية، ولديها منقار حاد ومدبب ومخروطي الشكل، حيث تستخدمه للأكل البذور والحبوب. فموسم تكاثر طائر الحسون تبدأ طيور الحسون بناء أعشاشها في أواخر يونيو أو أوائل يوليوز، وتصنع هذه الأعشاش من الأغصان والفروع الموجودة في الأشجار والشجيرات القريبة، وحيث تبني هذه الأعشاش على بعد أمتار قليلة من الأرض، وتضع الإناث في كل عش من 2 إلى 7 بيضات، وتكون صغار طائر الحسون صغيرة جدا بحيث تزن 1 جرام، وتكون بدون ريش ويغطيها. وتكمن وظيفة إناث الحسون باحتضان البيض لمدة 10 أيام وطرد كل ما يقترب من عشها، وبينما تكون وظيفة الذكر إحضان الطعام إلى العش وإطعامه لصغاره ورعاية صغارها أيضا. وفي حضون 14 يوما تصبح صغار الحسون قادرة على الطيران، وغالبا ما تعيش من 3 سنوات إلى 6 سنوات، وذلك بسبب تعرضها للافتراس. وبالمجمل الذكور تعيش فترة أطول من الإناث. فسلوكيات طائر الحسون يتواجد طائر الحسون في معظم أنحاء أمريكا الشمالية، ويوجد طائر الحسون في العديد من الغابات والسهول. وأما غذاء طائر الحسون يتمثل بتناولها البذور، ومن أشهرها بذور عباد الشمس وبذور الشوك، وكما تأكل الأرز الأحمر الغربي، بالإضافة إلى تناولها بعض الأعشاب وبعض الأعشاب الضارة. وفي بعض الأحيان يكون غذاؤها مخاريط الصنوبر. وفي فصل الشتاء عندما تكون هذه الأطعمة قليلة الانتشار فإنها تتناول الحشرات وبعض بقايا الطعام الذي يتواجد في الحدائق أو الفناء الخارجي للمنازل. طائر الكناري. تعد طيور الكناري من الطيور المغردة والتي لقيت اهتماما كبيرا من قبل الناس، ويعود تسميتها إلى جزر الكناري الإسباني، ويعد موطنها الأصلي من مجموعة من الجزر الإسبانية. وتربى طائر الكناري لأول مرة في الأقفاص في القرن ال17، حيث أصبح امتلاك هذا الطائر مكلفا وعصريا في تربيته من قبل الملوك الإسبان والإنجليز في البداية. وكما يهتم الرهبان في تربيتهم وبيع الطيور الذكور المغردة فقط، ولكن في النهاية أصبح المواطنون المحليون يهتمون في تربية هذه الطيور، ونشأت العديد من السلالات من خلال التربية الانتقائية، وما زالت إلى يومنا هذا تحظى باهتمام في تربيتها. وتوجد العديد من أنواع من الطيور الكنارية التي تختلف من أشكالها وألوانها وأحجامها، حيث يبلغ طول جناح الطيور من 20 إلى 23 سنتيمتر،
ويبلغ وزنها من 15 إلى 20 جراما، ويبلغ طولها ما يقارب 12.5 سنتيمتر، ولديها منقار قصير يمكن أن تكون كبيرة الحجم في بعض الأنواع. وجميع الأنواع الكناري تحتوي على 12 ريشة ديل و9 ريشة من مقدمة الجناح. والطيور البرية تتميز بلونها الأصفر المائل للون الأخضر، ويوجد فوق معظم أجسامها نقوش صفراء. وبسبب التربية الانتقائية للكناري البرية تتميز مجموعة من الألوان الزاهية: البرتقالي والأحمر والأبيض والأصفر واللون الأصفر، وهو اللون الأكثر شيوعا. ويتراوح عمر الكناري حوالي 15 عاما، وقد يكون عمر الطيور الذكور أطول من الإناث، ولكن قد يعيش الإناث التي لا تلدن العمر أكثر من الذكور. وأما إذا كانت تلد فمتوسط عمرها هو 6 سنوات. وتوجد العديد من الأنواع الكناري، حيث تتنوع قدرة الطائر الكناري الذكر على الغناء من طائر إلى آخر. وجميع الطيور تغني بأفواهها أو مناقيرها وهي مفتوحة، باستثناء طائر الكناري الرول الألماني، وهو يغني ومنقاره مغلق. ومن أهم ما يجب معرفته عن طائر الكناري يكون موسم تزاوجها في الربيع من كل عام. أما بالنسبة للطيور التي تعيش في الأقفاص فتكون عملية التزاوج مصطنعة وتعتمد على المناخ، حيث يسمح للطيور برؤية بعضها البعض في بداية فبراير أو مارس، إلا أنه من الأفضل عدم التزاوج، وتفضل الكناري التزاوج عندما تكون درجة الحرارة ما تقارب 70 درجة، كما تحتاج إلى ما يقارب 14 ساعة من البقاء تحت الضوء. وتتصرف ذكور والإناث الكناري بشكل مختلف عندما يكونون مستعدين للتزاوج. ويستدل على استعداد الذكر من خلال تغاريده، والأنثى من خلال نقل مواد التعشيش إلى عشها. ويحدث التزاوج عادة في الصباح الباكر على أرضية القفص. وتضع الكناري تقريبا من 2 إلى 6 بيضات، بحيث تضع بيضة واحدة يوميا، وعادة تفقس. طائر الببغاء. طائر الببغاء هو أذكى الطيور على هذا الكوكب، يتميز بلونه الأخضر والأزرق والأصفر. هذا الطائر بإمكانه تقليد مجموعة من الأصوات والكلمات، هذا ما جعله محبوب لدى الجميع، وباستطاعته تقليد حوالي 800 كلمة. فطائر الببغاء منذ ما يزيد عن 1000 سنة كان الأوروبيون الأوائل يحملون معهم خصوصا ببغاوات بسبب ألوانها الزاهية وقدرتها على النطق. ومع اتساع رقعة العالم المعروفة أخذ الناس يأتون بالببغاوات من أنواع مختلفة. وكانت الببغاوات الأولى التي حملت إلى أوروبا هي الببغاوات الإفريقية الرمادية، وهي ليست عميقة كبعض الببغاوات الأخرى، لكنها تجد النطق، أي أنها تستطيع أن تقلد كل الأنواع الأصوات أو تتذكرها، حتى الكلمات والجمل أيضا. طائر الببغاء يضع الببغاوات بعض البيض، فالبيض لونه أبيض وشكله مستدير. فأما الصغيرات منها قد تضع 9 بيضات أو 10 في السنة، لكن الكبيرات من الببغاوات تضع بيضة واحدة فقط عادة. والببغاوات لا تصنع أعشاشا، لكنها تضع بيضها في تجويفات الشجر، على أن هناك أنواع تعشش في شقوق الصخور. وفراخها عندما ينبت ريشها تبدو أشبه بشيء بفراخ البومة.
والكثرة غالبا من الببغاوات تأكل الجوز والبذور والثمار، وكثيرا ما تتجمع مجموعة كبيرة وتحدث ضجيجها وهي تأكل في الحدائق والحقول والبساتين المشمسة. طائر البادجي هي طيور تنتمي للببغاوات، وكان موطنها الأصلي في أستراليا، ثم انتقلت إلى كافة أنحاء العالم، وتعيش على شكل جماعات كبيرة، ولها عدة صفات مثل قدرتها على النطق وألوانها المميزة والجميلة. ويشكل لون الأخضر المتعارف عليه الأصل بألوانها، لكن بعد تزويجها وتحسين نوعها ظهر منها أنواع بألوان مختلفة، وبالإضافة إلى تمييزها بذكائها العالي ونظاراتها الفضولية، بحيث تحاول استكشاف كل ما تقوى عليه عيناها عن طريق منقارها، ولها القدرة على الطيران بشكل ملفت للنظر، حيث يتم تفقيس البيض لطائر البادجي بعد 18 إلى 21 يوما، ويبدأ فطامه في 25 يوما إلى 30 يوما، ويصل إلى البلوغ في سن 7 أشهر، ومدة حياة البادجي من 7 إلى 10 سنين. وفي حالة لقي الاعتناء اللازم في بعض الأحيان يصل عمر البادجي إلى 15 سنة. ويتم تزويج طيور البادجي على سن السنة، مع توفير الهدوء والأمان والأطعمة والفيتامينات المحفزة للتزاوج، ومتابعة الأنثى حتى تضع بيضها، وضع الأعشاش الواسعة كذلك، وتوفير الغذاء المناسب لها. إذا أعجبك الفيديو فلا تبخل علينا بزر لايك والاشتراك في القناة، وعمل خاصية الجرس إذا أردت التوصل بكل ما هو جديد.